لسيد الشهرستاني، يعني خصوصا ومسألة جولات التراخيص وعقود النفط. شو رأيكم بهذا الحديث؟ نعم، سنستمع إن شاء الله إلى وثائق في الأسابيع القادمة تبين كيف أن هذا الرجل باع نفط العراق مجانا إلى الشركات، وكيف أن الشركات الآن تربح على حساب العراق، وكيف أن العراق يخسر أموالا طائلة سنويا، يعني بما لا يقل عن 3 مليارات دولار أمريكي سنويا يخسر العراق جراء جولات التراخيص اللعينة. لعنة الله على من وقعها وعلى من دعا إليها ومن روج إليها ومن خدع الشعب العراقي. هناك ملاحق لم تنشر، سوف ننشرها في الأسابيع القادمة. لقيتوا جولات التراخيص، يعني احنا نعرف جولات التراخيص مسؤول عليها مسؤولية مباشرة حسين الشهرستاني والمالكي. إيه؟ احنا ابتداء تصويت مجلس الوزراء يعني اليوم كل الوزراء المصوتين باتجاه موضوع جولات تراخيص، اعتقد ما عدا وزيرين ما مصوتين كانوا، هو السيد ديان صولاغ وعامر عبد الجبار. الوزيرين ما مصوتين في الموافقة على جولات تراخيص، وفيها خرق كبير احنا راح نبينه.